السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكون ان شاء الله بصحه جيده كالعاده دائما معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الكيك، هذا الكيك يومي يعني بدون دقيق ابيض، فكيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت. فكنتمنى الاعجاب ديالكم. هنا كنبغي نشكر جميع المتابعين ديال هذه القناه، ودابا ان شاء الله ندوزو للطريقه والمقادير. عندي هنا نص كاس ديال السكر، وعندي كاس لاروب ديال الزيت، وعندي كاس ديال العصير ديال البرتقال، عندي هنا 3 كيسان ديال دقيق الفينو، وهنايا عندي جوج اكياس ديال الخميره، وعندي كيس ديال السكر الفاني، عندي جوج بيضات، وعندي شويه الملحه، وعندي 4 معالق ديال الخميره الفوريه، وعندي نص كاس ديال الماء. هنا اول حاجه كناخذوا داك الكاس ديال الماء، داك نص كاس ديال الماء كنديروا فيه ديك 4 معالق ديال الخميره، وكنخليوها حتى كيتفاعل. هنايا انا راه كنت نسيت، هنا راه عندي كاس ديال الياغورت نسيت ما حطيتوش في الاول. صافي هنا في واحد الاناء كنديروا جوج بيضات، غادي نضيفو هنايا الملحه، نضيف هنايا الكيس ديال الفاني اولا ديال السكر الفاني، وهنا اللي هذا سميتو اللي بغى يضيف حتى قشره ديال البرتقال، فانا هنا ما عنديش القشره ديال البرتقال. انا هنا كنت خدمت غير بالليمون داك الصغير يعني المندارين. صافي من بعد هنايا غنبدا نضيف السكر شويه بشويه، وبالنسبه لهنا اللي بغى الحلاوه اكثر فيضيف السكر اكثر من نص كاس. هنا غادي نضيف الزيت، فانا بالنسبه لنص كاس راه كتجي شويه ناقصه شويه في السكر، وكما قلت لكم اللي بغى الحلاوه يزيد في السكر شويه. وهنا بالنسبه للتخليط هنا راه تخلطوا غير اللي ما عندوش هذا فراه يخلط غير بالخلاط اليدوي. وهنا غادي نضيف داك الكاس ديال الياغورت اولا كاس ديال دانون، وغادي نضيف هنا الكاس ديال العصير ديال الليمون اولا الليمون داك المندارين، ومن بعد غادي نضيف لهم داك نص كاس ديال الماء مع الخميره. انا غير الماء تقريبا عادي يعني ماشي داك اللي سخون طايب، وانما غير مدفي غير واحد شويه فقط. هنا كنضيف الدقيق، كنضيف الكاس الاول من بعد نضيف الكاس الثاني. هنا كنخلطو حتى كنشوف القياس، ومن بعد غادي نضيف الكاس الثالث لانه كتبان ليا باقا خفيفه بزاف. وهنا غادي نضيف الخميره، جوج باكيات ديال الخميره اولا 16 غرام ديال الخميره. ومن بعد في اخر مطاف غادي نضيف لهم معلقه ديال الخل. وهنا غنديرها في المول، غادي ندخلها الفران حتى غادي طيب. هنا من بعد ما طابت انا كتجي على هذا الشكل هذا. انا خليتها في المول ديالها. هنايا عندي كاس ديال البرتقال اولا المندارين، هنايا درته في كاسرونه. غنضيف ليه هنا معلقه ونص متوسطه ديال السكر هنا اللي بغى الحلاوه يضيف كثر، يضيف واحد هكا 3 المعالق، واللي ما بغاش الحلاوه فهاد القياس هذا كيجي مزيان يعني ما كيجيش حلو. وهنا صافي من بعد غادي نسقيها مزيان حتى غادي نسقيها، غادي نخليها حتى غتشرب ليا مزيان. من بعد غادي نحيدها من داك المول. صافي من بعد هنايا ما حيدتها من داك المول، فهنا رشيتها بشويه ديال الكوك. فهنا بالنسبه لكم كيبقى اختياري على حسب كل واحد، ممكن ديروا اللوز افيلي ممكن على حسب. وكان هذا هو الكيك ديالنا، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين في المذاق ديالو، ساهل يعني خفيف دغيا كيوجد. انا نقطع لكم هنا واحد الطرف باش تشوفوه. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي من الداخل. وكان هذا هو الكيك ديال اليوم اولا وصفه اليوم، فكنتمنى الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. ومهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.